وهذا اذا صير من عندي اشتري ببرقي. لكاني لك اذا مطير مني. شوف هاي القمر، لك تخبل هاي مو بني. لك شوف وجهي كنا قروب. بحلقها ما سنتر ما يسكت بحلقها. هاي شلون؟ هاي معقولة بنت الجيران؟ هو شكل بنت الجيران. هلا روح اشوف. هلو قمر، شلونك؟ قمر شفنا نوبة هذا شر هدوم، تعال شر على قلب هدوم. يما شنو الجمال؟ خبلين والله، الطش طيور كله ببلاش. اتبع الحلق ماسنجر ما يسكت. هي حاكي انت ماسنجر اشعاع. الو عاود احكي. شوف الوجه خفو معودة. الو شوف وجهها جروب يعادل 2001. لا لك عين انت موت عليك، يعني معقولة انت بنت الجيران؟ لك شوف وجهك جروب مليون الف واحد يتمناه. خير بركة، خير بركة من ايدك كل شيء خير بركة. لك عمي ليش وين رايحة عيني؟ ليش وين رايحة؟ صدق الله مع مشيتها. أول مرة أشوف هيك شيء، أول مرة أشوف قمر بالقاع. إشعاع! إشعاع! لقيتك، وين كنت خاتلة؟ لك عيني لقيتك، لك وين كنتي؟ لك من البارحة نايم أنا هنا، من البارحة والله نايم هنا على مودك. لك شلحتي باب قلبي، ليش تحكي يا معودة فدوى القلب، ليش تحكي عيني؟ لك بس احكي، أول كلمة، أول كلمة. موبايل، خابرين، هذا برقمي، اتصل علي، لك فدوى لقلبك. اكيد راح اجيب رقم موبايل اكيد. بس أنا ليش واقف؟ ليش انتظر خلي ما بصبر عندي، ما بصبر. خل اشوف هاي شو تاخرت. هذا اخوها افلت. وين هذول؟ ولك هذا صعد على سطحنا. لك تعال، لك الله ما رايدك، لك صاير براسي سوبر مان، تطفر على بيتنا ولك. اليوم مش جابك اليوم، انت بقيت عمو بيها. احكي شو تريد؟ احكي. اصلا ما حكيت وياك كلمة. يعني ما تدري باختي خرسه؟ الله اكبر عليك. ابوي ايش بيك؟ ايش بيك ابوي؟ ايش بيك؟ ايش بيك ابوي؟ ايش بيك؟ ايش بيك؟ انت منو؟ شنو لك انا ابوك؟ ابوي ماكس. من سوى بيك هاي العملة هاي؟ وين تصعد فوق بعد؟ شنو؟ شنو ما صعد فوق؟ من سوى بيك هاي منو؟ ابوي هذا من الجيران. ايش بيه من الجيران؟ الحصة كانت اخته توني تقتلني. شنو هو؟ شنو هو؟ هجمت من؟ اختي اختي لك ساعة تسولف علي. لك شبيك؟ شبيك بوي؟ شبيك؟